انا. باغي هذاك الدقان. والو والو والو. ياك والو باس؟ والو باس، والو باس. راني جايب لك واحد المانيرا زينة من طرف دار رافع. وقول من تماك بلا ما تطعني في راسي. راه ما يلاقنيش، راه ما يلاقنيش، غيبقى لك السر. راه هاد الكلام اللي خص يتقال، راه خصني هكا نكون دا حداك، راه حيض الحيوط بودنيهم كيسمعوا، كيقول لك راه الليل رقوبه والصباح قريب، وكيقول لك اش ديك النهار بوديناتو. يلا. وبالليل بعويناتو. اش بالك؟ مالك مقلوب؟ ما مقلوب، قلبتني دا الشمس ولا سخك هذاك من الكلاس. واش ندخل ولا لا ندخلش؟ ادخل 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 حدايا، ادخل سمعنا اخبار الخير. وعندك ما بشوية عليك عندك. ها مالك؟ هاي بشوية عليك، انت اللي بشوية عليك، هما الا راه بشوية عليا. ايوا جلس جلس جلس. صافي بارك قرقش انا قلت هكا نيت. ايوا واش نقول لك اسدي قاسم، الحاصل ما كاين في عين المعقول. واش ندخل في موضوع direct من التالي ولا نبدا من الاول؟ واسمعني اخويا شعيبه. نقول لك. وادخل direct نيت، تبدا من التالي نيت. من التالي؟ هي اللي ست راسي ولا سمع كتبت الكلام، اجيني من التالي نيت. حتى انا داكشي اللي كنبغي نجي هذا الموضوع نجيه من الاخر. اما الا بديت من التالي ما نوصل للاخر حتى العيا ونشحف ويخصني براد داتاي ولا السيترو ديال اللبن. ما بينا حنا لا التراتاي لا البن لا والو. ما علينا. قول لي داك الشيء في ساعة باش نمشي بحالك. عندي لك واحد الهمزة وهموز، همزه مهمزه مقمحه، تاكل فيها الغدا والعشاء ويبقى لك حتى الفطور. ايوا قول لي هاد الهمزة كي دايرة، اش غادي تكون؟ شوف الهمزة الا تفشات سرها ما بقات همزه. يلا معايا شوفها بعويناتك، الا عجباتك تقدم ولا ما عجباتكش تخر. واللي الا جات عليها هكا بغيت تدي برايي وننصحك نصيحة لله، دخل عليها بعينيك مغمضين، الا شتها الا بحال اللي شتها انت. وهنايا نقول لك الله يربح. اسمع جمع لي يديك وكاع سميتو الحاجة تجي من السماسريه ما كاين والو، ما فيها لا ربح لا والو، غير الخطية والكسور. الله يهديك. غادي تجي تقبض عندي انا وتقبض عند الاخر اللي بايع، وانا حيت نشري الحاجة وبقى حاصله عندي. شوف هاني قلت لك دير النية وباس مع الحية، ودروك دير النية ودير الكلام السمسار. اقسم بالله العظيم. شوف هذه الحلوف راه ما كان بغيتش نحلف، ولكن دروك غتاكل فيها بيديك وبرجليك. ويلا معايا وجمع ديالك خليك هكا انت منشور هنايا كنربح. اسمع نقول لك اخويا شعيبه. هاني كنسمع. عطيني ودنيك. ها هما بجوج. انا الحاجة اش دير انت هنايا؟ قلت لي عطيني دا ودنيك باش نسمع الكلام اللي ماشي بغيتو. قلت لك دير هكا. صافي انت تلك معايا ودنيك واسمعني. هاني. راه قايل انا. هيا. الحاجة اللي تجي من عند السمسار. هيا. بيعها وشريها ولا اللي بغات تكون. هيا. حالف ما تدخل عندي للدار. كاع. والو. بالحلوف. وحالف عليها بحلوفي ما تدخل عندي للدار. هي واخيلا ما كان والو. ايوا راه تنقول لك من الاول الحاجة اللي تجيبها السمسار ما كاين فيها والو، غادي تبيع انت غادي تدخل بيناتنا، انا غادي نشري، الاخر غادي يبيع، داك راه تفك، انت قبضت الفلوس عندي وقبضت عند الفلوس عند الاخر، ويا ناس بقى حاصله عندي داك الشيء، رزق ما بايع ما شاري وحط فلوسي. اللهم سيدي شعيبه ما بغيتش من تاني كاع. كاع ما كدير لي بعوينات مالك هكا. هاي تنصدمت. تصدمت. انا اللي جايب لك هكا قلت لك همزه فيها القرقاع واللوز تاكلها، الساعة انت ما كان والو، كتبغي تبقى بالزلط يبقى بالزلط. وقول قالها ليه هبيل ومرضي الوالدين. وما عندي انا سني باش ناكل اللوز ولا القرقاع. اسمع اخويا شعيبه. هاني. كلامك ساليتو. انا بعدا كملت دا اللي عندي راني قلت لك. كلامي انا راني ساليتو. ما عارف واش راك قلت هذا الكلام التالي ولا مازال. هذا هو كلامي التالي. هو هي حاول تدور هضرك في راسك ما حد راني جالس انا في معضي. اسمع نقول لك. هي. راه كلامك. انا ما كتعاودش. اسمع. اسمع اخويا شعيبه. هاني. كلامك انا تسنت له، راه الكلمة اللي كتقولها لي كطولي في راسي شحال عاد كنجاوبك. كون كانت شي حاجة اللي تنفعني ولا شي حاجة راه ما نقولكش مثلها، ولا اللي انت راه داك الشيء ما عجبنيش وما بغيت والو. الله يهديك. الله يهديك حتى انت، الا ما تحسب خطابك نقول لك ما كتعاوديش الصلاة على النبي. ايوا دروك شوف راه حنا صافي الكلام ساليناه. اللهم صل عليك يا رسول الله. اللهم صل عليك يا رسول الله. ما بغيت انت ما بغيت تخرج، انا غادي نخرج بحالي، حيت هو ما يخرج دابا بحالي. دير الواجب ديال الضيافة، براداتها ولا البينة ولا حليبه ولا امها، دا سميتو نشربوها بعدا عاد بالك وكاع. اسدي شعيبه انا النهار كامل انا مجبد هنا، ما جابوليش حتى كويس د الماء. اللي كتقول لي انت بغيت كويس ديال اتاي ولا كويس. البينا ولا شي حاجة. ها والو. والو النيت. شوف هنا في جبهتك مكتوبة لك دار مزلوط كل نيمه. هاكا نيت والو، هاكا تموت، هاكا تبقى، هاكا تبقى. انت راه ان شاء الله الا بقينا بالحيين هاد الجليبه هادي نيت هاكا غادي يغرقوها عليك. نهار لا تموت غادي يرويو هذا في الاخر ويديروا عليك القب هكا ويباركوا. انت راه كني ماشي حيح. ايوا خليها دروك يعاودوا اخبارك دا التاليين من الاول. واسي شعيب راه ما كان والو، غير سير بحالك عليا. قال لك السمسار باجي كان كيبيع لي انا. واش السماسريه كل لقيت فيها انت ربح بغيت تجيبها لي انا؟ كما من خدي كان عند شي سمسار بغا يجيبها لي تليحه فيا انا، نعطي فيها فلوسي في التالي ما كان والو. اللهم كون غير خلاني نعس كنت بيت الناس. يا الله. جابك الله. مالك طاتي مالك؟ اش داكشي ما درت والو. والبلاد كاملة كندور عليك ما لقيتكش. علاه ما ليش لك؟ ياك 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 انا بعد عليك، ياك ياك نعطيك اتساع، ياك انا الزنقة كاع اللي كتكون جاي فيها انت كنقلب الدورة، ياك انا كاع الجماعة اللي كنت فيها كنمشي بحالي، ياك الكلاسه اللي كنت انا كاع ما بقيتش غادي من الجهة، انا غادي بحالي من اوا تعالى. ما درت لك والو. ما عرفت ما درت والو. واش بغيتني؟ ديك المزال اللي قلت النهار الاول. ما جبتك حتى حمزة، انا ما جبتك والو. اوا كنت تسمع وهضر معايا مريقل. انا كندوي معاك انا مريقل. في راجل راجل. ما بقاش طاحوا ركابي، طاحوا ركابي، طاح لي الماء في الركاب. تسلك ليا وهضر معايا بشوية وقول كلامك وفرز كلامك. مفرز يلا اخليني عليك يا حمواني. وهضر معايا بشوية. هذيك التصويره اللي دارت لي ديك النهار في داركو ما عمرها تنسات لي، وقلت ما نعاودش كاع ندور بيك كاع. هذيك الساعة راه كانت دماغ عامر. وكنت مضطرب مع ماني الدار، ما كنتش كاع ديك الساعة قلت لي جيب لي كوسة انت كاع هضرت فيك. انا كاع ما جابوليش كاس ديما. واش بغيتني نضربك؟ ديك المسالة جبت للسيد انت لقيتك راك عاطيها للسيد الاخر، جبت لي انا عطيتها للسيد الاخر. ايوا انت اللي ما بغيتهاش، قلت لي ما عندك ما دير بشي همزه وعطيتها للاخر صافي. هادشي ما تعرفش تصبر عليا كاع شوية، ما عارف لاني مقلق راني معصب لا والو. جلاس جلاس حتى دارك والله يبرد فيك دا الدم وتعاود تخرج لعندي تقول لي لا الاخر ولا تصبر يومين ولا 3 ايام وعاد دوز لي. مولاي ذاك البايع ما كانش عنده الوقت، هو بغى يقدفها باش يعاود يشوف حاجة اخرى ما يدير. ولا اني واخا كان ما درت فيها ما يصلح. الله انا ماش كاين عاود زاد ذاك الشريف اللي تاها هي كلا فيها وتعشى وفطر وعاود كلا فيها تعشى وفطر ومازال شيد له الخير، وانت خليني هكاك. انت اللي قلت لي ما عندك دراس باش يغزل لا الناس ولا الكركاع، الكلام مازال كيدور لي في راسي هذيك النهار كامل. ايوا اسمع نقول لك اخويا شعيبه، هي دابا واش كاين شي همزه اخرى ولا والو؟ واش غير بشوية انا حداك ما كاين حتى دور من الجهة. راني قلت هذيك ديك النهار بعويناته والليل بوديناته راه يبقى عليك الساعة. انت لا كلبتو. انا المهم على حساب دار الميموار وعلى حساب الراس كيما كيكون دار المجاج. دابا قول لي اخويا شعيبه شنو كاين؟ كاينه واحد الهمزة من الطراز الرفيع، غير واش يلاه معايا دروك ولا حتى تعاود تفكر فيها. نمشي معاك دروك رجلي برجليك حتى نوصلوا للبلاصه فين كاين الهمزة. هايدي يلا يلا بالله ولا بالله ولا بالله. الحق راني كنت جايني ثاني يلاه خرج من عنده واني غادي نمشي نقلب له على الشارع. هاني انا يلا ما تعاود تخلي حتى تشوف شي همزه اللي كاينه، ما تعاود توري حتى شي. صافي. يلا سي خاص. يلا اخويا شعيب. يا واش بالك كاين المعنى ولا ما كاين والو؟ اخويا السلعة زينة ومليحه وكاينه المعنى. شوف اللي غادي نقول لك، هاد السلعة الا خرجتها السوق خدني معاك، وهي بقات في الدار ما تضرك. والله تنقول السلعة زينة هادي حتى داز عليها العام ولا العامين مازال ساويه الثمن. ايوا هادشي اللي غادي نقول لك. ولكن حتى ديك النهار فين جبت لي السلعة ديك النهار الاول فين جبت لي ضيعتها. ايوا انت اللي ما بغيت تدخلش. انا اللي ما عندي النت. انا عشرة اش يقولوا لها بعدا نسيت كاع اش يقولوا لها. ما عندك رأي. ما عندي رأي ما كنفكرش. كون عرفت هكاك كون مشيت معاك وشفت الساعة كي دايرة. ايوا انا شوف وراه الشيطان كيلعب لنا شنو تيوصلنا في دماغنا. انت قلت اخي البيع ديال السمسار ما يدخل لك الدار، وهذاك الشيء اللي انا قلت باش بعدت عليك. مرة كان كنجيب شي حاجه، مرة مرة كنطيحوا لي شي هميزات انت الاول. ايوا هذيك راه كنا وكنتو، دوك راه صرنا وصرتو، داكشي راه داز. انا دوك هنا داكشي جاي لقدام. مازال الخير، مازال الخير. غير يدير يدي في يديك وانت مول الخير. راه حنا غاديين، ما كاين غير الميزانيه، هاي الميزانيه ترى على الفلوس اللي داخلين. ايوا قول لي مازال عطي عطي. مازال العطي يعطي. مازال المزيوده، مازال ما تجيب. ايوا الله يسخر. ايوا انت ما عليك غير تجيب، ما علينا غير الجيب. ايوا هذاك الشيء اللي قلنا. الجيب عامر وانت جيب. مرحبا. ايوا شعيبه. هي. ما قلتليش كاع شحال ساوي داك الشيء، ما قلتليش ثمنه. ايوا انا غادي نقول لك 3 المليون. شحال؟ 3 المليون. ماشي بزاف. 6 ديال المليون ما بزاف والو. اولا بزاف اخويا شعيب هاد الشيء. راه الا ما بغيتش راه غادي نخرج على كندور هكا في الزقاق، يلقى واحد اللي يعطي حتى 7 ديال المليون ولا 8، لان راه هاد السلعة راه ساويها 20 ديال المليون. اوا سيدي شعيبه، ما تقلق ما والو. انا هاني قلت لك ما بغيتش. وما تقلق لي ما والو. هاني. بعداك. هاني. اسمعني نقول لك. هاني. غادي نعطيك 5.5 ونص ديالك. واش كنلعبو؟ اسمعني نقول لك، 5.5 ونص ديالك. كيف تفهمني؟ هاي ليك، هاي جيتني خويا وكابرين انا وياك هنا في الزقاق بحال بحال، الله يربح. اسخر. نمشيو نتكاتبو مع السيد، اعطيه انت سيونو، انا ناخذ نفس. كاتبو دز معايا الطالي، تشرب معايا كاسه تاعي والبينا وكاينه تميره. يلا ايوا نمشيو دروك. ديك النهار ما كاينه حتى راه شغل. قلنا كنا وكنتو وصلنا وصرتو. مرحبا. ديك الساعة راه وقت دي وقت. بسم الله. يلا تفضل معايا خويا شعيب، سير. دوز حيد. يلا مرحبا بك. ايوا شوف، كيقول لك المثل: اللي تعشى مع البراش كيصبح فاطر، اما اللي تعشى مع الكبار راه يصوم نهار والليالي. هاي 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 هاي. شعيبه. ما بقات فيها ابو شعيبه، ما بقى فيها والو، ما بقى فيها حتى دروك. وهي شي همزه زينة خويا شعيبه. هي شي حميزه غادي يجيب الدفيزه ويعطيك بها لك بالك حتى تفيق على وراك. ياك والو باس؟ والو باس، وانت راك خرج دا اللعيبة شعيبه سي قاسم ولا سماك الله، قاد بعدا رزقك. وراه الفلوس كيبلو، ما خلاوناش بالرجال حتى حوايجي. بغيت نقلب لنا الجديد، بغيت نضرب دويش ما لقيتش كندير نضرب دويش. الله يبقى عليك الساعة، انت ضربت الهمزة وسخنت جيبك، وانا خليني تنتبعك انا دا في الزقاقات، من زقاق يديني زقاق باش نقلب عليك ها. هاك دوك اخويا شعيبه، قول لي مالك. مالي؟ الفلوس. مالي راه في جيبك اخيي. وقول لي بغيت الفلوس. هيا اعطيني جابتي بعتي انا، اعطيني جطي دا نمشي بحالي، اعطيني رسيوني الله يبقى عليك الساعة. ايوا اصبر علينا شوية شعيبه. هذا نصبر عليك، ياك الفلوس تدخل لك في جيبك. ايوا خويا شعيبه، انا عاد هاود من حدا البهايم عطيهم التبن. واش حازني انا والتبن؟ مالي انا بهيمة باش ناكل التبن؟ ها الله يهديك اقاسم، وزن كلامك الله يبقى عليك الساعة باش تقول. وما جيت اللي تاكل التبن. ها. وعاد عطيت البهايم ياكلوا التبن، قلت لهاك. هي. ايوا كنت تسمع دروك انت يتسنت باش عباد طلع ما سمع لك شي فتنة ولا شي حاجه. واش ملي كنا بغينا نشريو في الاول سمعنا شي واحد؟ ما بغينا حد يسمع عياطنا باش ما يدخلش فيها هادو الناس بزاف. الساعة انت راك باغي تدخل الشركة وراك يقول لك الشركة هركه. يلا ايوا عطيني جطي نمشي بحالي. خويا شعيبه، ملي جيت المرة الاولى وجلسنا كنهضروا. هي. واش سمعنا شي واحد؟ ما سمعناش، دروك غادي يسمعنا. دخل بيناتنا شي واحد؟ دروك غيدخل. تا دروك غادي نسيت مع عند البهايم، انا غادي تطير يلاه معايا ونعطيك جدك. واخا. ولا تاك واحد 400 ديال دروك هي اللي عندي في جيبي. هاد 400 كلها. ايوا يلاه معايا للدار. واش هذوك الفلوس الصحيحة كتساوي 400 ريال؟ ايوا دوك يلاه معايا للدار، راه مازال حتى الاخر ما كملش فلوسي باش تفهم. حتى ما نكون شاد، حتى نكون ناعس على وجهي، راني كنشوف عويناتي الفلوس قبطيهم طاق طاق تم تم. ولا مازال فيه واحد 10000 ريال. 10000 ريال، 10000 ريال حتى هي دروك هي فلوس مقارنة بدوك الملايين اللي عطاك. المهم مازال ما كملش فلوسي، واش كملوهم؟ شوف لا نبقى نتعجب. يلا الكلام دوك اللي عاودناها نقولها. انا نقول لك يلا معايا للدار نعطيك رسيونك، اما دوك راه عندي 400 دورو في جيبي. يلا. اش اخويا شحيبه؟ هاني. اقول لي. نقول لك. ما كاين حتى همزه اخرى؟ لا لا لا، عمر داود ما يعاود. واسمعني، شحال كنا مريقين حنا في هاد الهمزة اللي كنا جبت لي دروك انت؟ 10000. غادي نعطيك 40000. 40. شوف لي واش كاينه شي همزه اخرى عاوتاني فين نسقي عويناتنا ما تخافش نبرعك. 40000 ريال. ونبرعك المرة عطيتك 40، نعطيك المرة اخرى 50. وهي غادي القضيه، انا راه ما نضيعكش بحال الاخرين، ماشي بحال الاخرين نعطيك 10,000 ريال ولا نعطيك 8000 ولا 4000 ولا، لا ما نضيعكش. وهذه هي الخدمة ولا بالك. عرفتي انا شوف، وهذه هميزه هي دروك اللي قرقفت عليها السيد. ايوا يلاه دوك نبطلوا بها، ما حتى مازال جديده. السلعة ساويه 10 ديال المليون، وشحال هو بغا يبيعها؟ شحال؟ 2 ديال المليون. نمشيو هادي، شوف هاد المزال اللي قلت لي دروك انت تاع 10 المليون. هي. هذيك هي 100,000 ريال ديالك. يلا. نمشيو ندوك نسبقوها. 140 شحال كان سالك؟ 140. 140. حتى بغيت نكمل لك كاع المليون، نجيب لي مزال ثالثه ونعطيك مليون direct. جاتك. يلا ايوا نمشي. ماشي هكا، ماشي. يلا يلا، ايوا ما يلاش معنا فلوس. الله السمسار تبارك الله اللي جابها لي كنضرب فيها ضربتي، تبارك الله اي حاجة جابها لي كتلقى الفلوس تبارك الله ما كطيح عليا بحال السما كي الشتا. وهاد السمسار خاصو شابه مستو ومعقول، سندير له شي عشا ولا غدا. بزاف عليها عشا وغدا، غدا بوحدو بركه، حتى غدا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم. عليكم السلام. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ايوا ما بقى معاك سلام، ما بقى معاك والو. ياك والو باس قصدي شهيبة. ها الباس راك ديتيه انت كامل. كاين شي همزة ولا شي واحدة أخرى؟ ها كاين، قلت لك حمزة درك ما يعطيكش الدبزه، ها يدخل بك براسي هكا نيشان. ياك والو باس، ما بغينا نسمعو الصداع، ما بغينا نسمعو مشاكل. قص الارض بعداك باش تفهمني اشنو كاين. انا ما نديت حداك ما والو، خليني انت هكا واقف نقول لك جوج كلمات قاسين ونمشي بحالي نطبق بحالي. اوا قص اش ديش ما تبقاش واقف عليا. والله ما يصلح لي ولا يسقد لي، انا قلت البلاصة اللي تعاود تقزل فيها انت ما نعمرش فيها، وقاس عليها كتنقي دابا بسنيك. قول لها سيدي شهيبه شنو كاين. دروك شعرف كنت ما خديتش نكمل كلامي، نقول لك هذا ديك بلاصتك، راه هذوك اللي ذكرتك. هيا شي كاين كي داس النيح هذا راه كلا دار اللحم، وشي كيغزد الخبز حافي. ايوا يديروها اصحاب الكرش الكبار، وكبير كتفرق عليه. اخويا شعيبه. هاني. كنت تصنت لهضرتي وما تبقاش تزكي، راه الزكا ما عندنا باش ينفعنا لا انت ولا انا. الا عندنا بشوية وما سمعنا حد داك هو الزين. قول لي انا كنتصنت لك بلا ما تزكي ما والو. هي قول لي الشيء وجهك واش دارك من جهتي انا، هي قول. الله يبقى عليك الساعة. جبنا لك الهمزة الاولى درتي بها يدك ورجعت. زيد اش اخر؟ جا هكاك، الثالثة هكاك، انت كتدخل الفلوس وكتركنه ويا انا ما كان والو. لا جاني النعاس اخويا شعيبه. يجيك النعاس، انا اللي طلع عليا النعاس. اسمعني اخويا شعيبه. نسمعك. الهمزة الاولى شحال كنا داير فيها؟ 40,000 ريال، قلت لك 10,000 ريال، عطيتك فيها، بغيت نعطيك فيها 40,000 ريال. هي. مازال ما ناكلكش. هي. الهمزة الجوجه. هي. نعطيك فيها 100,000 ريال. هي. والهمزة الثالثة 60,000 ريال. هي مليون. هي مليون. هي. انا راهي ما ناكلكش. هي. واش عمرك جيتني قلت لي راه بغيت فلوسي وقلت لك لا؟ ديما. انت خويا شعيبه راك خايف نمشي صحاب بغيت ناكل كلش. لا انا ما خايفش، انت راك كليتني ولا عطا الله. ما بغيت ناكلكش، انا فلوسك انا غير داسولك، ها هما دي في جيبي. اعطيهم نديرهم انا بدا في جيبي. ما يصلحش يخليهم في جيبي، نهار توقف شي وقفه زينة ولا تحتاجهم مزيان نقول لك مرحبا ما عنديش. واخا. صافي. حتى هذه نظر. حتى هذه نظر بالنسبة لهم الرجله ما كاينه والمعقول. صافي انا مشيت. والله اجي بعداك. ايه. شي همزه اخرى باش نكملوا مليون ونص ولا شي حاجة. لا ما يسقاديش معاك، كيقول لك انت معاك الماء ما يطيب. الا بقينا عوالي عليك ما نديرو لا هاي ما نصبو كيكوط، نمشي بحالي الله نتلاقى مع شي مولا خير اللي سخي وما يكونش كنيمه وما يكونش كابو يدير فلوس بزاف. عزيزي شعبات انا نقول لك الله يهنيك ان شاء الله فلوسك راك قلتهم. الله يهنيك. اسير لا ان شاء الله ما درت شي حاجة باغاك الفلوس. انا عندي شي فلوس نعطيك الفلوس، ها هما دي في جيبي ولا اني الله ما تديهم. اسير ها الفلوس موجودة في الدار. يا ويلي هاد الناس. ما كيحشموا ما كيراعيو ما يستحياو، كيشوفوا دا المال ويقدسوه ويقدسوه وكيعبدوه، ما يسخاو يخرجوا لا الريال ولا الربعة دورو، لا اللي ما عندوش والو، لا اللي عنده المال ما يعطي اللي ما عندوش، لا ما يعاونه. يا والله يشوف من الحال ويرطب القلوب. اخا هكاك هذا قاسم يمشي نعيا وبالزوبيا نطيحو، بالزوبيا غادي يطيح. واللي في راس الجمل راس الجمل، مشيو رجعوا لعندي يا اليوم قبل دابا شويه.